طفلة عندها 1 وشهرين عاشت أكتر من 5 ساعات جوه أكبر مول تجاري في منطقة الشيخ زايد، وهي الشاهدة الوحيدة على قتل أقرب الناس ليها، واللي يكتشف سر الطفلة دي فاعل خير، وفاعل الخير ده نفسه كان مفاجأة. 2007 في منطقة الشيخ زايد، وداخل واحد من أهم وأكبر المراكز التجارية اللي هناك، عربية سوق واقفة في وسط المول، جواها منتجات غريبة وعكس بعضها، وجواها كمان طفلة صغيرة رضيعة وعمالة تعيط بصوت عالي. الناس اللي في المول يلفت انتباههم جدا منظر العربية دي وصوت الطفلة اللي عمالة تعيط، ويلفت انتباههم ازاي والدتها لحد اللحظة دي ما ظهرتش خالص، والكل متأكد ان اهل الطفلة دي هيظهروا في اي وقت. لكن بعد مرور وقت طويل والوضع زي ما هو، يبدأ الامن الخاص بالمول التجاري ده يروحوا عند العربية دي ويبدأوا في الاجراءات الاولى للحالات اللي زي دي. انهم عملوا اكتر من نداء في السماعات الكبيرة بتاعة المول بتعلن انهم لقوا جوه المول طفلة رضيعة وعمالة تعيط وما يعرفوش أهلها فين. وبعد ما يمر ساعة كاملة ولسه مفيش حد من أهل البنت دي ظهر، بدأ رجال الأمن الخاص بالمول إنهم يفرغوا كاميرات المراقبة علشان يحاولوا يعرفوا هو أهل الطفلة دي فين. الأمن اللي جوه المولات التجارية أو المراكز التجارية الكبيرة وحتى الأماكن اللي بيكون فيها ازدحام شديد بيكونوا متعودين على الوضع ده كتير، إن في طفل ممكن يتوه من أهله، لكن بعد حاجة بسيطة أهل الطفل ده هم اللي بيبدأوا يدوروا عليه، والطبيعي إنهم بيلجأوا أول حاجة للأمن الخاص بالمراكز التجارية. إنما الغريب في الحالة دي إن الطفلة الرضيعة دي ما يتعداش سنها أكتر من سنة أو سنة ونص، فكانوا مستغربين جدا إزاي والدتها أو والدها يسيبوها بالشكل ده. ولما أمن المركز التجاري بدأ يفرغ كاميرات المراقبة، لاحظوا إن أول مرة عربية السوق دي اللي فيها البنت دي تظهر في الكاميرات كانت الساعة 5 العصر، بس بسبب الزحام الشديد اللي كان موجود في الوقت ده كان صعب جدا على أمن المول إنهم يحددوا مين الشخص اللي ساب عربية السوق دي. بس اللي زاد الغموض أكتر إنهم لاحظوا إن في أكتر من شخص مسك العربية ومشي بيها شوية وبعدين يرجعها لنفس المكان، ويتأكدوا من كاميرات المراقبة هي الناس دي كانت بتعمل ايه. اكتشفوا ان الناس دي كانت بتدور على اهل الطفلة دي، ولما فشلوا انهم يلاقوهم فرجعوا الطفلة للمكان اللي لقوها فيه لحد ما تيجي الساعة 8 بالليل، يعني يمر 3 ساعات بالظبط على اول مرة ظهرت فيها الطفلة في كاميرات المراقبة. وخلال ال3 ساعات دول يتم عمل اكتر من نداء جوه المول علشان يحاولوا يلاقوا أهلها، لكن برضو مفيش أي حد ظهر، فيكلموا رجال الأمن ويعملوا بلاغ رسمي باللي حصل. وخلال أقل من نص ساعة كان رجال الأمن وصلوا للمول التجاري وشافوا الطفلة الصغيرة اللي من كتر العياط كان شكلها فعلا صعب جدا. فكان السؤال الأول هو إزاي أهلها ممكن يسيبوها كده، وهل فعلا ممكن أب أو أم يسيبوا طفلتهم الرضيعة بالشكل ده؟ يبدأ رجال البحث الجنائي بتفريغ كاميرات المراقبة، بس الملاحظة الأولى كانت بالظبط زي الملاحظة الخاصة بالأمن بتوع المول، بس الفرق بين الأمن الداخلي للمول التجاري ورجال الأمن والبحث الجنائي لما وصلوا إنهم كمان هيفرغوا كاميرات المراقبة اللي برا المول في أماكن الباركينج والأبواب الخارجية لدخول المول، وده أكيد هياخد وقت، وده بسبب الزحام الشديد من الناس اللي داخلة واللي خارجة طول اليوم. صحيح الطفلة ظهرت في الكاميرات من الساعة 5 العصر، لكن مش واضح بالظبط هي دخلت امتى، فاحتمال بنسبة كبيرة تكون دخلت بدري مع أي حد، بس ظهرت على الكاميرات الساعة 5، فلازم التفريغ يتم قبل الوقت ده بمدة طويلة، وفي نفس الوقت مش هينفع يسيبوا الطفلة في السن ده لحد ما يخلصوا تفريغ كاميرات المراقبة. كان لازم الأول رجال الأمن يتصرفوا في أي حد يرعى الطفلة دي لحد ما يلاقوا أهلها. واللي يلفت انتباه رجال الأمن إن الحاجات اللي موجودة جوه عربة السوق كانت غريبة وكلها عكس بعضها، وكأن الشخص اللي حط العربية ما كانش هدفه أصلا التسوق. والملاحظة التانية إن الطفلة لابسة ملابس جديدة ونضيفة، فواضح إن أهلها ناس كويسة،
وصعب إن يجي احتمال إن أهلها حبوا يتخلصوا منها جوه المول. وتمر 3 ساعات كاملين ورجال البحث الجنائي تقريبا خلصوا تفريغ كل كاميرات المراقبة. في 3 أشخاص بالظبط، 2 رجالة وواحدة ست، تحركاتهم كانت غريبة جدا جوه المول ده، غير إن تحركاتهم كانت قريبة جدا لعربية التسوق اللي كان فيها الطفلة. وتبدأ المهمة في تحديد ال3 شخصيات دول لحد ما تيجي الساعة 3 الفجر، توصل إشارة أمنية من شرطة النجدة إن جالهم اتصال هاتفي من فاعل خير، وفاعل الخير ده كان عبارة عن ست بتقول إن أخوها قتل مراته، وبعدها خد بنتها وسابها في مول تجاري كبير في منطقة الشيخ زايد، ومرضيتش تقول لرجال النجدة هي مين أو ساكنة فين. والرقم اللي اتصلت منه الست دي كان رقم تليفون أرضي. الإشارة الأمنية توصل لرجال الأمن في منطقة الشيخ زايد اللي فعلا عندهم نفس الحالة بالظبط، فيلفت انتباه رجال الأمن الاتصال ده، فيتحرك رجال البحث الجنائي على طول علشان يحددوا الرقم اللي اتصلت منه ويقدروا يحددوا المكان فين بالظبط. وبعد البحث ما يخلص يكتشفوا إن الست دي اتصلت من منطقة شبرا. تتحرك قوة أمنية على طول وتحديدا على المكان اللي اتعمل منه المكالمة، ويخبطوا على الباب، فتفتح لهم ست شكلها محترم جدا، وأول ما تشوف رجال الأمن تقول لهم على كل حاجة، إن أخوها معتز وصل البيت الساعة 9 بالليل وهو في حالة انهيار، وقال لهم إنه قتل مراته اللي هي اسمها صفية، وبعدها خد بنتها الصغيرة وسابها في مول تجاري كبير في زايد، وبعد كده مشي. وأول ما خلص كلامه مع أخته هرب من البيت، وحاولت تتصل على رقم صفية لكن فعلا ما كانتش بترد عليها، لحد ما قررت إنها تكلم النجدة وتقول لهم على اللي حصل بالظبط، وده لأنها كانت خايفة جدا على الطفلة الصغيرة اللي اتسابت لوحدها. والمشكلة الأكبر إن أخت معتز دي ما تعرفش أصلا هو أخوها ساكن فين في منطقة الشيخ زايد. رجال الأمن بدأوا يعملوا تحريات كاملة عن معتز لحد ما قدروا في وقت قليل جدا يوصلوا له، وبطريقة ذكية جدا قدروا يخليه يجي لحد عندهم ويعترف بكل حاجة. لكن الأول، هو مين معتز ده أصلا؟ ومين هي صفية؟ الموضوع يرجع قبل تاريخ الجريمة دي ب3 سنين، يعني تحديدا سنة 2004 في شبرا. معتز عبد الرحمن اللي عنده 38 سنة وشغال موظف في واحدة من أكبر المستشفيات اللي هناك، ومن عيلة كويسة ومحترمة جدا، وتعبوا في تربيته وتربية إخواته. معتز علاقاته النسائية قليلة جدا، وخلال السنين اللي فاتت عمل أكتر من تجربة خطوبة لكن كلها كانت فاشلة، لحد ما يتعرف بالصدفة على صفية عاطف اللي عندها 29 سنة وساكنة في نفس المنطقة اللي معتز منها. صفية كانت متجوزة قبل كده من ابن خالتها، بس اتطلقت بعد سنة وخلفت منه طفل، وابن خالتها لما طلقها خد الطفل معاه، ومن وقتها رجعت صفية تعيش مع أهلها في منطقة شبرا. ومعتز أول ما شاف صفية أعجب بيها جدا، وده نفس الإحساس اللي كان عند صفية، بس الفرق بين الاتنين إن صفية كان عندها خبرة أكتر بكتير من معتز. اتقابلوا أكتر من مرة والعلاقة بينهم كبرت جدا لحد ما اتفقوا هما الاتنين على الجواز، وصفية هنا مش محتاجة موافقة أهلها علشان تتجوز ولا لأ، لأن رأيها كفاية. إنما معتز من بيئة مختلفة تماما، بيئة اتربت على إن العيلة ليها رأي مباشر في تحركات أبنائهم. وأول ما فتح معتز مع أهله موضوع الجواز، في البداية كان الرفض إنها متجوزة قبل كده وإن معتز ما عندوش أي تجربة، فإيه اللي يخليه يبدأ حياته بجوازة زي دي؟ بس أهله لما لقوه متمسك بيها، والده قرر إن يسأل عن صفية كويس، وبعد يوم يرجع له ويقول إن سمعة صفية وحشة جدا، إن ابن خالتها لما طلقها لأنه كان شاكك فيها، بس معتز يرفض تماما كل كلام والده، وده لأن صفية كانت مفهماه إن ابن خالتها طول الوقت بيحاول يشوه سمعتها، وده لأنها هي اللي طلبت منه الطلاق، فبيحاول ينتقم منها. والمشكلة إن معتز كان مقتنع ومصدق صفية جدا، وبرغم إن أهل معتز كانوا رافضين الجوازة دي، إلا إنه بعد يومين بالظبط دخل عليهم البيت ومعاه صفية في إيده،
وبيقول لهم إنه اتجوزها خلاص، والأهل هنا بقى عندهم مشكلة كبيرة وضروري إنهم يقفوا جنب ابنهم. ففعلا والدته تعمل كده وتفضلهم أوضة في نفس البيت علشان يعيشوا معاهم، وصفية ما عندهاش أي اعتراض، وفهمت معتز إنها هتعيش معاه ومع أهله أحسن حياة. ومع أول أسبوع جواز تبدأ المشكلات تظهر بين صفية وبين أهل معتز، وتفضل المشكلات دي موجودة لمدة 4 شهور بالظبط، لحد ما يتفق صفية ومعتز إنهم يتطلقوا. وده كان أجمل وأحلى خبر لعيلة معتز، وكل واحد فيهم راح لحاله. وعيلة معتز حست إن ابنهم كده رجع لحياته الطبيعية، ومعتز يركز في شغله وترجع علاقته بأهله أحسن من الأول. وفي نفس التوقيت صفية بتشوف حياتها بطريقة تانية، وبعد 3 شهور بالظبط صفية تتجوز للمرة التالتة من واحد اسمه عبد العال سلامة، مقيم في منطقة البساتين. وساعتها صفية سابت شبرا خالص وراحت عاشت معاه، وقعد الجواز لمدة 10 شهور. وخلال ال10 شهور دول عرفت صفية إنها متجوزة تاجر مخدرات، فكانت متضايقة جدا إن حياتها بعد كل ده هتقع مع تاجر مخدرات، فطلبت منه الطلاق وهي لسه مخلفة منه وبنتها بقالها كام يوم بالظبط. وبعد ما صفية تطلب منه الطلاق أكتر من مرة، عبد العال يقرر إنه يطلقها وتاخد صفية طفلتها الرضيعة اللي بقالها كام يوم وترجع تاني على منطقة شبرا، وتقعد لمدة سنة بالظبط بتدور على العريس الرابع هيكون مين. لكن فشلت إنها تلاقي العريس الرابع. واحدة متجوزة 3 مرات وعندها طفلين من أبين مختلفين، فلما فشلت حنت لمعتز تاني، فقررت تروح له على المستشفى اللي شغال فيها وتقابله قال يعني بالصدفة. وأول ما معتز يشوفها يحن لكل حاجة بينهم على طول، وتقعد معاه وتحكي له قد إيه الدنيا جت عليها الفترة اللي فاتت، وإنها اتجوزت واحد صعب جدا وما قدرتش تكمل الحياة معاه، وإنها مستعدة ترجع لمعتز تاني بس بشرط إنهم يعيشوا لوحدهم. ومعتز يقرر في نفس القعدة دي إنه هيرجع يتجوزها تاني، بس المشكلة عنده هيقول لأهله إيه وهيتصرف إزاي. بالصدفة في الوقت ده كان ناقص يومين بالظبط على أجازة العيد، ومعتز وصفية قرروا إنهم يستغلوا العيد والأجازة دي إنهم يتجوزوا فيها. فرجع معتز على البيت وحضر شنطة سفره وقال لأهله إنه هيسافر مع أصحابه للأقصر يقعد هناك أسبوع في أجازة العيد. بس معتز ينزل بشنطة السفر ويقابل صفية ومعاها بنتها الصغيرة ويطلعوا على منطقة الشيخ زايد، لأن معتز كان يعرف سمسار هناك وجاب لهم شقة إيجار، واتجوزوا عرفي في نفس اليوم وقعدوا جوه الشقة دي وقضوا أجازة العيد كلها مع بعض. وبعد ما الأجازة خلصت بدأ معتز ينزل شغله ويرجع لأهله، وبعد شوية يرجع تاني على الشقة اللي متجوز فيها صفية لحد ما يمر أكتر من 3 شهور على الجوازة دي. ويبدأ معتز يشك في صفية بسبب إن في أرقام غريبة بتجيلها على التليفون، فقرر إنه يراقب صفية ويعرف هي بتكلم مين. وبعد ما راقبها كويس عرف إن صفية بتكلم وبتقابل جوزها التالت اللي اتطلقت منه، اللي هو عبد العال تاجر المخدرات، وكانت بتقابله علشان تاخد منه فلوس، وغير كده كانت بتعمل معاه علاقة عادي جدا. فالسؤال هنا لصفية، طب اتطلقتي منه ليه؟ المهم إن معتز يقرر إنه هيواجه صفية بالمعلومات اللي عرفها. صفية ترد على طول عليه وبشكل مباشر إن عبد العال ده أرجل منه ومعاه فلوس كتير. معتز واقف بيسمعها وهو مصدوم، وشريط الحياة كله بيمر قدامه من أول ما أهله رفضوا الجوازة لحد ما أصر إنه يتجوزها ويتطلقوا، وبعدين يرجع لها تاني من غير ما أهله يعرفوا، لحد ما يفوق على صوت صفية وهي بتشتمه وبتقوله إنه شخص جبان وإنه مش قادر يواجه أهله. حتى لما رجع لصفية تاني معتز ينزل من البيت ويقعد يلف في الشوارع لمدة 2 ساعات، وبعدها يقرر إنه يطلع البيت تاني يدخل الشقة فيلاقي صفية وبنتها نايمين، ويقعد جنبهم شوية ويحاول ينام بس فعلا مش عارف من كتر التفكير، فيقرر إنه لازم ينتقم من صفية وإن الانتقام ده هو قتلها. فينزل يجيب حجر كبير من الشارع ويطلع تاني ويدخل على صفية أوضة النوم ويضربها بالحجر على راسها أكتر من مرة.
ولما يلاقيها صاحية وبتقاوم فيه يمسكها من رقبتها علشان يخنقها، بس يلاحظ إنها برضو عمالة تقاوم فيه، فيجيب سلك كهربا ويلفه على رقبتها ويشده جامد، ولما صفية تسكت خالص عن الحركة يقرب ويسمع دقات القلب فيعرف إنها لسه عايشة، فيروح الحمام ويجيب جردل كبير ويملاه مية ويغطس راسها في المية لحد ما يتأكد إنها ماتت. كل ده بيحصل والطفلة الرضيعة اللي عندها سنة وشهرين نايمة جنبها على السرير في نفس التوقيت. معتز بعد ما يقتلها يقعد يكسر حاجات كتير في البيت زي التلفزيون والغسالة والبوتاجاز، أي حاجة قدامه كان بيكسرها كأنه بيحاول يكسر حياته اللي فاتت. وبعد ما يهدى شوية يمسك الطفلة الصغيرة وغير لها هدومها ويقرر إنه هينزلها معاه علشان ما تموتش جنب جثة والدتها، فياخدها على المول التجاري ويقرر إنه هيسيبها هناك على اعتبار إن أي شخص يلاقيها ويرعاها بعيد عن والدتها، وهو يهرب ومحدش يعرف يجيبه لأن الشقة اللي هم قاعدين فيها محدش من أهله ولا من أهلها يعرف عنها أي حاجة. وبعد كده رجال الأمن يجوا وتحصل القصة اللي احنا حكيناها في الأول خالص، ونوصل للحركة الذكية اللي عملها رجال الأمن علشان يرجعوا معتز لحد عندهم ويعترف بنفسه بكل حاجة. بعد ما رجال الأمن خلصوا التحريات ووصل معتز اتصلوا بيه وقالوله إن صفية لسه عايشة وإنهم نقلوها على المستشفى، وإن الموضوع مش قتل، هو مجرد تعدي بالضرب، وإن ضروري يحكي لهم حصل إيه بالظبط علشان الموضوع يخلص بمنتهى البساطة. فمعتز يصدق برغم إنه عارف هو عمل فيها إيه، ويوصل لحد اسم الشرطة ويسلم نفسه بكل هدوء ويبدأ يحكي لهم حصل إيه بالظبط، فيعرفوه إن صفية أصلا ماتت، وياخدهم على الشقة علشان يشوفهم مسرح الجريمة ويشوفوا كل الأدوات اللي معتز فعلا استخدمها علشان يقتل صفية، حجر كبير وبعد كده خنقها وسلك كهربا والجردل الكبير اللي مليان مية. والشاهدة الوحيدة على كل اللي حصل ده هي الطفلة الصغيرة اللي عندها سنة أو سنة ونص. وبعد مجموعة من التحريات اللي عملوها اتحكم عليه بالإعدام. وبكده تكون قصة معتز وصفية خلصت. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش الشير واللايك واعملوا سبسكرايب تحت في القناة علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الكتير اللي احنا هنعملها. لسه في قصص كتير محدش يعرف عنها اي حاجة، وكمان ما تنسوش تعملوا كومنت تحت وتقولولنا ايه هو رأيكم في القصص اللي احنا بنعرضها لكم. بس كده ونشوفكم في فيديو جديد.